أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. سبحان الله. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. ما شاء الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. ولو جئنا بمثله مددا. ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. كانت لهم جنات الفردوس نزلا. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. سبحان الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. سبحان الله. يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه
فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله الله. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.